من أقدم السلاسل وأشهرها، واستمرت لأكثر من 25 سنة. قدمت 26 لعبة ما بين أجزاء رئيسية، ريميك وأجزاء جانبية. وهني السؤال اللي دايما نطرحه على نفسنا: هل الجزء الجديد راح يكون قد التوقعات أو يكون استغلال لاسم ونجاح Resident Evil؟ حياكم الله في تقييم ومراجعة Resident Evil Village، وإن شاء الله تفيدكم المراجعة هذه وتكون بدون حرق من ناحية المعلومات وحتى المشاهد. Resident Evil Village تعتبر الجزء الرئيسي العاشر من السلسلة، وقصة مكملة لأحداث الجزء السابق اللي هو Resident Evil 7. ابتدى التخطيط والتطوير قبل 5 سنوات تقريبا، وفكرتها الرئيسية مستوحاة من Resident Evil 4 بالإضافة إلى الجزء السابع. المراجعة هذه راح تنقسم إلى 5 جوانب رئيسية، راح نتكلم فيها عن القصة، طريقة اللعب، المؤثرات الصوتية، الرسومات واللغة العربية. خلونا نبلش معاكم بالقصة. إذا كنت تعتقد أنك تعرف أحداث القصة أو كابكم حرقت عليك الأحداث بالديمو أو الإعلان، فأنت غلطان، لأن كل اللي شفناه قبل كان جزء بسيط جدا وسطحي من القصة. بالبداية تدور أحداثها بعد 3 سنوات من أحداث الجزء السابع، بعد ما عاش إيثن وزوجته مية بسلام، وتم نقلهم إلى أوروبا، وصار عندهم بنت بعمر 6 شهور اللي هي روز أو روزماري. بداية القصة كانت هادئة وسعيدة إلى أن اقتحم كريس ريدفيلد وأتباعه منزل إيثن، وتم قتل مية واختطاف روز. تصير مشادة بينهم، ويفقد إيثن وعيه ويستيقظ وهو بقرية غريبة. ومن هني تبدأ رحلة إيثن ومغامرته الخطرة لاستعادة روز ومعرفة سبب اختطافها. القصة بالنسبة لي ممتازة، وهي من أفضل القصص بالسلسلة، وأفضل من الجزء السابق بمراحل من وجهة نظري، وفيها صدمات غير متوقعة. من ناحية حبكة القصة وكتابتها أشوف أنها جدا متقنة، تحديدا بعد منتصف مدة اللعب كنت أبي أستمر بدون ما أوقف، وأبي أعرف شنو بيصير مع تقدمي باللعبة. ولهذا السبب أهني كابكم على تحسين شخصية إيثن بشكل كبير وبناء شخصيته، وكان جدا ممتاز، وحسيت أن نفس إيثن اللي عرفته بالجزء السابع بشخصيته العادية من ناحية ردة فعله أو أسلوبه. ومع تقدمي بالقصة حسيت بتطور اللي حصل له وشخصيته وبنائها مع الوقت، لدرجة اهتميت فيه ولمشاعره أكثر. وهذا شيء طبيعي بسبب الأمور المحزنة والأشياء المرعبة اللي شافها بالقرية اللي مر فيها، سواء من الوحوش أو الأعداء الرئيسيين اللي يسمون باللورد. للأمانة بالنسبة لي من أفضل الأعداء في السلسلة بعد ألبرت ويسكر، وأيضا كيفية تقديم شخصياتهم، واللي ميزهم أيضا هو اختلافهم وتنوعهم والأسلوب الفريد لكل شخصية. كان ودي أتعمق أكثر بالشخصيات وأتعرف على قصصهم أكثر، وأفهم تصرفاتهم ودوافعهم بشكل أكبر. الحين خلونا نروح حق طريقة اللعب. بكل بساطة إذا دمجت الجزء السابع مع الجزء الرابع من Resident Evil راح يكون الناتج هو لعبة Resident Evil Village. تصويرها هو بمنظور الشخص الأول، وخذت مني ما يقارب 12 ساعة لإنهائها. وراح أشرح لكم طريقة اللعب بعدة نقاط، وهي الرعب، الألغاز، التطوير، خريطة القرية والأعداء. بالبداية خلينا نبلش بأهم شيء اللي هو الرعب. العنصر الأساسي واللي يعتبر موجود بكل أجزاء السلسلة هو الرعب، لكن يختلف ما بين جزء وجزء، منها الرعب البقاء ومنها رعب أكشن. أجواء الرعب باللعبة ممتازة، وخاصة أجواء القرية والهدوء اللي فيها خلاني أتوتر طول ما أنا أمشي وأستكشف حتى في أماكن ثانية اللي راح تستكشفونها مع تقدمكم باللعبة. وأحدهم هي قلعة ليدي ديمتريس، هي وبناتها كانوا يسببون التوتر، خاصة المطاردات اللي موجودة باللعبة. والمطاردات هذه ذكرتني بمطاردات مستر إكس، وسماع خطواتها كانت في الجوار أو كانت بالطابق الثاني كان يزيد من الرعب في القلعة. بس شخصيا أكثر منطقة حسيت بالرعب فيها هي المنطقة الثانية، فعلا كانت عبارة عن كابوس. اللعبة قدمت لي شيء ما كنت متوقعه للأمانة، هو تنوع الرعب. في أماكن سرفايفر هورر تقدر تدافع عن نفسك وتعاني علشان تستمر، وفي أماكن راح تكون بدون قوة وما تقدر تدافع عن نفسك وتركز على سايكولوجيكال هورر، وأماكن غيرها يزيد فيها الحماس وتتحول إلى أكشن هورر. عطتني إحساس الرعب بكل أنواعه وبشكل أكبر من اللي كنت متوقعه منها. وبشكل عام أعجبتني بشكل كبير أجواء الرعب باللعبة والتوتر اللي عشت فيها.
والحين خلونا نتكلم عن الألغاز باللعبة ما كانت كثيرة، وأقدر أقول عنها جيدة أو مقبولة. تقريبا كانت بسيطة، وبعض الأحيان يكون الحل قدامك، وفي ألغاز بسيطة جانبية مثل فتح خزانات بيوت القرية برقم سري أو غيره، وهي بنفس توجه السلسلة الأخير وتحديدا الجزء السابع اللي كانت قليلة وما فيها صعوبة تقريبا، موجودة فقط علشان تعطي اللعبة متعة أكثر. فشخصيا أشوف أن الألغاز جيدة، استمتعت فيها، لكن كنت أتمناها تكون كثيرة أو أعمق أو أصعب من ما كانت عليه. والحين راح أتكلم معاكم عن خريطة القرية. أكثر نقطة عجبتني باللعبة وخلتني أحلل الخريطة بالكامل هو عامل الاستكشاف، وممكن في بداية اللعبة تضيع فيها بس راح تتعود عليها مع الوقت. خريطة القرية تعتبر مناسبة جدا للاستكشاف، وفيها كثير أشياء تقدر تحصل عليها وتسويها خلال استكشافك، مثل صيد الحيوانات أو جمع عملات نقدية وفتح كنوز، واللي تحتوي على مكافآت مفيدة أو حتى الحصول على أسلحة. وأيضا في بعض الأنشطة الجانبية البسيطة والممتعة. المكافآت اللي تمنحك إياها اللعبة والجوائز خلال استكشاف عجبتني وخلتني أتحمس أستكشف الخريطة أكثر بشكل كامل. ومع تقدمك باللعبة تقدر تستكشف القرية بشكل أكبر عن طريق أماكن يصعب الوصول لها وتتطلب منك أدوات أخرى. الحين خلونا نتكلم عن الأسلحة متنوعة، منها المسدس والشotgun وسلاح السنايبر وغيرها من الأسلحة المعروفة بالسلسلة، وتطويرها يعتمد على قطع اللي تحصلها بالقرية أو تشتريها من التاجر اللي هو دوك، واللي بصراحة ذكرني بشكل كبير بالتاجر الموجود بالجزء الرابع، نفس الأسلوب تقريبا، وتواجد المفاجئ كل ما تتقدم باللعبة بتحصله قدامك. وللأمانة حبيت الشخصية وحبيت فكرة تواجده، وهذه مو النقطة الوحيدة اللي تشابه الجزء الرابع، حتى نظام المال أو الفلوس بهذا الجزء كان مثل الجزء الرابع، تجمع الفلوس عن طريق قتل الأعداء أو استكشاف الخريطة. بس الفرق بينهم بقتل الأعداء إن البعض يسقط منه فلوس، والبعض الثاني مثل المستذئبين تحصل منهم قطع كريستالية، وكل نوع من المستذئبين أو الأعداء الثانيين يطيح منهم كريستالات مختلفة، وبعد تجميعهم تروح حق تاجر وتبيع هذه القطع وتطور الأسلحة أو تشتري قطع أو تشتري أسلحة وأدوية ورصاص والأمور هذه. ولا ننسى أن اللعبة أيضا فيها صفات كثيرة مشتركة من الجزء الرابع، من ضمنها الحقيبة اللي تقدر تطورها وتكبرها. للأمانة فكرة التطوير وعودة التاجر والأسلحة اللي افتقدتها من أيام الجزء الرابع، وحبيت أنهم رجعوا الفكرة، خصوصا أنه يتماشى مع أجواء اللعبة وتحديدا القرية. الحين بتكلم عن تطوير الشخصية. تطوير الشخصية يعتمد على لحوم الحيوانات وصيدها وطبخها عند التاجر. لكل تطوير له وصفة، مثل قطع دجاج وقطع سمك وغيره، ترفع مقدار التحمل عند إيثن أو تجعل الضرر أقل عليه. والحين خلينا نتكلم عن شيء مهم جدا اللي هم الأعداء. من أبرز العيوب اللي كانت بالجزء السابع هو التكرار الكبير بالأعداء واللي كانوا يسمون بالمولز، لكن الجزء الثامن قدم لي فعلا تنوع بالأعداء بأشكالهم وطريقة قتالهم، وهم عبارة عن إما مستذئبين أو نوع آخر أبي أخليكم تستكشفونه أكثر لما تلعبون اللعبة. بشكل عام أشوف أن الأعداء ممتازين وأفضل من أعداء الجزء السابع بمراحل، وفعلا يعطون اللعبة أجواء رعب أكثر. الحين خلينا نتكلم عن المؤثرات الصوتية. في البداية قبل لا أتكلم عن الأصوات، أنصح بشكل كبير الاستمتاع فيها باستخدام السماعات، وإذا بشرح راح أذكر لكم أكثر من شيء، اللي هو أصوات البيئة، أصوات الشخصيات والموسيقى. أصوات البيئة ممتازة، منها أصوات غريبة أو أصوات الأشجار، اللي أصوات الأعداء اللي أحيانا تتوتر وتلتفت تبحث عنهم وتحس جدا برعب وتوتر. فعلا كانت أصوات البيئة مضبوطة وممتازة. أصوات الشخصيات أيضا ممتازة، خاصة من الأعداء، واختيارهم لمؤدين الأصوات أتقنوا بشكل كبير حتى أصوات الوحوش أو المستذئبين. وشخصية إيثن الممثل الصوتي أتقن دوره، وإنه يوصل مشاعره بشكل أفضل ويخليك تحس بمعاناته. وأيضا أصوات الأسلحة كانت ممتازة. الموسيقى باللعبة جيدة وقليلة، بعضها كان ممتاز وحماسي وبعضها كان مقبول إلى عادي. في بعض الأحيان كان الهدوء عنصر أساسي لزيادة الرعب والتوتر، وهذا الشيء متعارف عليه في أغلب ألعاب الرعب، أنك تسمع أصوات خفيفة من المحيط اللي تمشي فيه وتوترك. الحين خلونا نتكلم عن الجرافيكس أو التصوير. بصراحة قدرات محرك كابكوم اللي هو الآري إنجن في كل لعبة تتطور بمراحل عن اللي قبلها. قدرات جبارة قدمت اللعبة بشكل جميل من عدة نواحي. فعلا محرك ممتاز بمعنى الكلمة. لعبتها على جهاز بلاي ستيشن 5 مع خاصية تتبع الأشعة أو الري تريسنج اللي أعطت اللعبة منظر
وجمالية كبيرة وتفاصيل الأسلحة وبعض الأغراض اللي تحصلها وتفحصها راح تشوف الدقة فيها. طبعا انعكاس الإضاءة وبقع الماء اللي على الأرض خلتني أتوقف في بعض الأماكن بس علشان أشوف القدرات الكبيرة اللي يقدمها هذا الإنجن. لكن ما يخلى من بعض العيوب، بعض المشاكل مثل هبوط الإطارات بأماكن معينة أو بعض التفاصيل الغير مكتملة أو الرندر، وخاصة بالغالية. أتوقع وأتمنى هذا الشيء يتعدل بتحديثات قادمة. الحين خلينا نتكلم عن اللغة العربية. الخط العربي كان ممتاز من ناحية الوضوح، وأيضا ما لاحظت فيه أي أخطاء إملائية. حبيت أذكر شيء أخير عن جهاز تحكم بلاي ستيشن 5 اللي هو الدول سنس. قدم لي تجربة ممتازة وممتعة ومضاعفة، ودخلت بأجواء اللعبة أكثر، وكانوا الأدابتيف تريجرز فيهم مقاومة على حسب كل سلاح واهتزاز مع كل طلقة أو بالمحيط اللي حواليك. السلبيات باللعبة هي مثل ما قلت لكم هبوط الإطارات وتأخير ظهور بعض التفاصيل اللي هي الرندر وضعف الألغاز، وكنت أتمنى الألغاز تكون أكثر وأعمق، وكنت أتمنى أن يهتمون أكثر في ماضي وقصص الشخصيات الثانوية أو اللورد. التقييم النهائي هو 9/10. قدمت Resident Evil Village قصة من أفضل قصص السلسلة، تحمل معاها صدمات غير متوقعة مع شخصيات وأعداء متميزين، بالإضافة لتنوع جميل في أجواء الرعب والبيئات وطريقة اللعب. تصميم القرية المرعبة يحمل معاه الكثير من الاستكشاف والمتعة، مع وجود بعض المشاكل التقنية مثل هبوط الإطارات وتحميل الرسومات، لكن هذه العيوب ما راح تقلل من استمتاعك باللعبة. فعلا لعبة تستحق التجربة وكانت قد التوقعات. يعطيكم العافية الربع، أتمنى المراجعة حازت على إعجابكم. كان معكم أخوكم بجريد، والسلام عليكم.